حالة وفاة في قسم الإنعاش لمريض يبلغ من العمر 52 عاما بمستشفى مولاي عبد الله بمدينة سلا المغربية، والسبب الإصابة بفيروس كورونا الاصطناعي. الضغط على الطواقم الطبية في المستشفيات يزداد يوما بعد آخر، خصوصا مع تزايد عدد الإصابات المسجلة. وي بزاف. وكنتيجة لهذا الوضع سيتسع العجز المالي إلى أكثر من 7% من الناتج المحلي الإجمالي، بزيادة 4 نقاط مئوية عما كان متوقعا قبل تفشي الجائحة. كما سيرتفع الدين العام والخارجي على حد سواء وفق تقرير. أعطى جلالته توجيهاته السامية من أجل إطلاق عملية مكثفة للتلقيح ضد فيروس كوفيد-19 في الأسابيع. فحسب نتائج الدراسات السريرية المنجزة أو التي توجد قيد الإنجاز، فإن السلامة وفعالية ومناعة اللقاح قد تم. إلا أنه واحد العدد ديال اللقاحات التي جربت في الإنسانية كيربطوها باغ دي ميكرو، يعني دي نانو إليمون صغيورين، يعني 10 9 يعني ميكرون ديال البلون وديال المعادن الثقيله كيلصقوها في ذاك الفيروس. ملي كتدخل في الذات ديال الانسان تترسب في الذات ديال الانسان، لان الذات ديالنا ما كتعرفش تخلص من المعادن الثقيله اللي هي البلون والكادميوم ولا الالومنيوم، هذه كلهم، وكترسب بشكل تفضيلي في خلايا الدماغ، وكتعطينا ناس اللي هما مكلخين كيف كنقولوا حنا هذيك خيطه. هذا الشيء ولا كتعطيه شلل ولا كتعطيه واحد العدد الامراض، وشفنا واحد العدد. باعتبار أن الحالات النشطة في المغرب وصلت ل10 مرات الأعداد اللي كانت في الصيف، وقربت ل50,000 حالة، وأنه وحسب ستيفن شعبون نهار ديال الحجر الصحي كيكلف البلاد مليار ديال الدرهم، فاللقاح كيصبح حل إجباري وماشي خيار. من جهتها البروباغندا ديال نظرية المؤامرة كتخلي من اللقاح يبان كأنه مشكل أكثر ما هو حل. واش بصح هذه القضية؟ واش المغرب تسرع باختيار اللقاح مازال ما صدقاش عليه منظمة الصحة العالمية؟ شنو هما المخاطر ديال اللقاح؟ واش هي أخطر من كورونا؟ علاش اللقاح الصيني وماشي واحد اخر؟ اول حاجه خصنا نعرفوا انه كاينين بزاف ديال اللقاحات اللي في طور التجريب. حسب منظمه الصحه العالميه 47 لقاح كيتجرب حاليا، منهم 4 وصلوا للمرحله الثالثه، واللي كتعني انه تجربوا على ناس وكانوا بدون اعراض جانبيه واضحه، ودابا هما في طور المتابعه عند عدد اكبر من الناس. بحال مثلا لقاح سينوفارم اللي اختار المغرب، اللي حاليا جربوه اكثر من 100,000 واحد، منهم 600 في المغرب اللي كاين فيهم اللي خدا جرعه زائفه اي بلاسيبو باش نشوفوا فعاليه اللقاح. حاجه اخرى يجب التمييز بين فعاليه اللقاح والسلامه ديالو. في اللقاح يقدر يكون فعال لدرجه 90% او اكثر، ولكن يقدر يكون عنده اثار جانبيه وخيمه كتخليه يكون ببساطه ما مزيانش. Notre page médecine maintenant, tout le monde se souvient de la vaccination massive contre le virus H1N1 organisée en 2009 par Roselyne Bachelot. Eh bien, 4 ans plus tard, des chercheurs français ont établi que ce vaccin n'avait pas été anodin pour tout le monde. Au moins 60 patients sont atteints de graves troubles du sommeil en France. Ils sont victimes de narcolepsie qui provoque des endormissements incontrôlables. Explication Christophe de Valambra, Bernard Bonnard. En 2009, plus de 5,5 millions de Français ont été vaccinés contre la grippe H1N1. Une étude établit aujourd'hui une concordance directe entre cette vaccination et des cas de narcolepsie, une maladie qui provoque des endormissements soudains et incontrôlés. Les chercheurs estiment qu'en France, pour l'instant, environ 60 personnes ont contracté cette maladie après une vaccination H1N1. كاملين كنذكروا وباء H1N1 ديال 2009 واللي حتى هو كان التعامل معاه مشابه لكورونا. في اليابان مثلا 15 مليون واحد دار اللقاح، تقريبا 2000 واحد جاو اعراض جانبيه خطيره و104 ديال الناس ماتوا بسببه. هادشي كيشكل 0.0001% ديال عدم السلامه اللقاح. اذا قرنا هذه النسبه مع عدد الوفيات بالمغرب بسبب كورونا اللي وصلت تقريبا 5000 واحد باعتبار ساكنه ديال 37 مليون مغربي، فالنسبه هي ايضا 0.001%. هذه المقارنه هي نسبيا خاطئه، لانها ما كتاخذش بعين الاعتبار التاثير ديال الوباء على وفيات او امراض اخرى اللي بسبب اكتظاظ المستشفيات تقدر تطلع. ما كتاخذش بعين الاعتبار التاثير النفسي والاقتصادي وكذلك الاجتماعي على بلاد معينه، واهم حاجه ما كتاخذش بعين الاعتبار العلاقه بين المرض واللقاح، لانه في مجمل الحالات الاعراض الجانبيه ديال اللقاح كتكون مرتبطه بالمرض نفسه، لانه اللقاح كيكون عباره عن فيروس فاقد للفعاليه المرضيه ديالو واللي كيتستعمل باش الجسم يطور مضادات حيويه ضده. في بعض الحالات الوجود ديال هذا الفيروس والتركيبه ديالو هي اللي كيكون عندها تاثير. اذا اللقاح او فيروس بجوج كيأثروا بنفس الطريقه. هاد طريقه انتاج اللقاح واللي كتعتبر كلاسيكيه هي اللي مستعمله في لقاح سينوفارم، واللي حسب المسؤولين في لجنه اليقظه بسببها المغرب اختاروا.
لانه اللقاحات الاخرى بحال مثلا ديال فايزر كتستعمل ايرن ميساجي او مرسول الحمض النووي الريبوزي باش تعطي معلومات لجهاز المناعه باش يقدر يتعرف على الفيروس. وهذه الطريقه هي اكثر حداثه ولكن اقل تداولا في العالم اللقاحات. ثاني حاجه هو انه لقاح سينوفارم كيتطلب انه يتخزن في 2 إلى 8 درجات مئويه، وهذه القضيه مهمه من حيث اللوجيستيك والنقل ديالو مقارنه مع لقاحات اخرى اللي خصها ناقص 60 الى ناقص 80 درجه، وهذه القضيه غادي تصعب الحصول عليه وكذلك وضعوه رهن الاشارات للمواطن وكيتطلب استثمارات خياليه في الثلاجات ديال التبريد. مع ذلك المغرب تقرب من هذه الشركات والمختبرات وناوي انه يخدم معها في المستقبل بعد تفعيل المخطط التجاري ديالها باش ما يكونش دار كاع الحظوظ ديالو مع لقاح واحد، لانه خصنا نعرفوا ان السباق ديال المختبرات راه ماشي اول واحد هو احسن واحد، راه يقدروا يكونوا لقاحات في طور التجربه اللي غادي يبانوا من هنا شهر او اكثر اللي يبينوا على فعاليه وسلامه احسن. لحد الساعه سينوفارم مازال ما علناش على الفعاليه ديال اللقاح، ولكن علنات انه 56,000 واحد خداو اللقاح وسافروا برا بلادهم وتواحد فيهم لحد الان ما مرض بكورونا. حاجه اخرى، فبالرغم من ان المغرب اعلن عن النيه ديالو تلقيح 80% من الشعب، فهذا الامر مازال خاصو تاكيد ديال نتائج التجارب السريريه اللي حسب السيد طالب وزير الصحه سالات يوم 15 نوفمبر. من بعد غادي ترسل عينات لمختبر في الصين باش يشوف واش الناس اللي خداو اللقاح بصح كونوا مضادات حيويه، يعني ما يمكنش نتكلموا على تلقيح عام قبل من شهر 12 او بدايه 2021. في نفس الوقت المغرب دار خطوه مزيانه بانه دار شراكه تصنيع اللقاح مع الصين اللي غتخليه في حاله ولات كورونا مرض فصلي انه يكون سيادي في هذه العمليه. دابا واش المغرب يقدر يدير اللقاح مازال ما وافقتش عليه منظمه الصحه العالميه؟ الجواب هو لانه المنظمه ما عندهاش حتى شي سلطه على الدول. المغرب كيبقى سيادي في الاختيارات ديالو، وهادشي شفناه ملي قرر انه يكمل العلاج باستعمال هيدروكسيكلوروكين من بعد ما نهات عليها المنظمه واللي تبين من بعد ان هذا النهي كان مبني على بحث خطا ديال جريده اللانسيت. المغرب في ظل هذه الازمه والتداعيات ديالها يقدر انه يكون اسرع من المنظمه، وكنظنوا انه الطاقم العلمي والتقني المغربي غادي ياخذ هذا القرار بتمعن واحترافيه. واش غيكون اللقاح اعراض جانبيه من هنا سنوات؟ الجواب هو ما عارفينش، ولكن العلماء والاطباء دايرين اللي في جهدهم باش يقللوا من الخطر وقوع اعراض جانبيه خطيره. لحد الساعه الاعراض الجانبيه اللي بانت في المغرب هي فقط حمى والام بمنطقه وخز الابره اللي هي اعراض تعتبر عاديه بالنسبه لكاع اللقاحات. قبل ما نساليو عندنا تحفظ واحد هو انه تلقيح 80% من الشعب هو رقم كيخلعنا في ظل ان الامور مازال ما واضحاش كامله. كنتمناو انه هذه النسبه تكون معقوله وانه احنا اللي خايفين بلا قياس. ومن الاخر الله يحفظ الجميع ودمتم سالمين. السلام عليكم. Une protéine dans le vaccin et dans le virus lui-même qui peut favoriser la narcolepsie. On ne pouvait pas le prévoir, c'est vraiment un point important, ça ne pouvait pas être considéré comme un effet secondaire au préalable, car aucun vaccin n'a déclenché la narcolepsie initialement. C'est une découverte fortuite, je dirais.